السلام عليكم خوتي. المهم جيتكم فيديو جديد بالنسبة للموديول ديال تكنيك دو فونت اي نيغوسياسيون. غنشوفو لو شابيتر 7 لا ديكوفيرت دو كليون بريسيزومون لو كيسيونمون. بالنسبة لينونسي سويفون عندنا dans l'énoncé ci-dessous vous trouverez la liste des questions qui exposent dans un entretien de vente. Les questions, donnez des exemples de questions, justifiez vos réponses. بالنسبة للطابلو عندنا لي تيب دو كيسيون، اكزامبل دو كيسيون، كومونتير اي جوستيفيكاسيون. نشوفو اول تيب اللي هو كيسيون فيرمي اللي كيكون فيها ريبونس باغ وي او نو. نشوفو ليكزامبل، قالك بريفيريفو لو موديل ا او بي. بالنسبة لكيسيون اوفيرت عندنا que pensez-vous de l'évolution de la micro-informatique? Réponse non limitative, appel au jugement, l'explication, l'interprétation. شنو كتعني كيسيون اوفرت؟ يعني كيكونوا فيها تهضر ليبرمون كيما بغيتي نتا، يعني كيعطيك واحد الكيسيون وتعبر كيما بغيتي. بالنسبه للكيسيون ميغوار vous dites défaillance puis-je vous demander. بالنسبه للريبونس reprise interrogative d'un mot ou d'une phrase de l'interlocuteur. كتعني هاد الفراز كيسيون ميغوار قالك reprise كنعاودو واحد الانتيروغاتيف ديال واحد لو مو ولا اون فراز ديال الانترلوكيتور، يعني داك اللي قال الجمله. بالنسبه لكيسيون انتيروغاتيف نيت با دو فو ا ايفيتي ابسوليومون، قالك خصك تجنبها. قالك لي كيسيون بيلون بريف pour la situation pour vous la situation est la suivante. قالك il favorise la confiance, concrétise la compréhension naturelle. قالك هاد الكيسيون بيلون هي كتفافوريز لا كونفيونس، كتعطيك واحد لا كونفيونس وكتمثل لك لا كومبريونسيون يعني ديال ديك الجمله. بالنسبه للكيسيون سونداج بحال الاحصاء، قالك on investit beaucoup actuellement dans ce domaine، يعني قالك كنستثمروا بزاف في هاد لو دومين. بالنسبه قالك لو بيت اي دوبتونير اون كونفيرماسيون او لو كونترير، قالك الهدف في هاد الجمله هادي اما ناخدو لا كونفيرماسيون يعني التاكيد ولا العكس الرفض. بالنسبه كيسيون بيج هي كتكون كيسيون فيها واحد كيسيون بيج، يعني كيبغي يحاول يشوف كيسيون بيج يعني صعيبه، يعني خصك ترد البال معاك. قالك بحال مثلا اكزامبل جو سوي سور كو فو نو سافي با à éviter car il engendre une réaction de la défense. قالك خصك تجنبها حيت كتخلف واحد الرياكسيون ديال الدفاع. قالك كيسيون ايفالياسيون بحال كتيفاليي كطور. قالك je suis sûr que vous faites entre 10 et 15% de la marge. قالك لا fourchette favorise la confiance، يعني هاد الجمله هادي كتعطينا لا كونفيونس. يعني هاد المثال هذا بحال مثلا واحد الكوميرسيال قالك كيحقق لنا واحد الهامش د الربح ديال ما بين 10 حتى ل 15%. بالنسبه لي كيسيون اللي بقاو لنا لا كيسيون ريفورميلاسيون، يعني كتاخد واحد الجمله وتحاول طورها انت على حسب داك المفهوم ديالك. قالك selon vous il serait donc préférable de، قالك oblige l'interlocuteur à se découvrir davantage، كتدفع داك l'interlocuteur à se découvrir يعني تعرف davantage. بالنسبة لكيسيون كاميكاز avez-vous besoin، يعني هاد كيسيون subjectif et partagé et de loin préférable. من كيسيون اشوا ملتيب يعني كيعطينا اختيارات، قالك préférez-vous la police avec garantie A, B ou C. قالك incite à choisir la solution intermédiaire، يعني كتدفعك باش توازي la bonne solution. بالنسبة لكيسيون généraliste يعني عامة on dit partout actuellement que la situation، قالك il favorise la prise de position la projection. هكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو بالنسبة لهاد البارتي ديال لا ديكوفيرت دو كليون، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.